بجيب البن الفاتح اول شيء، من بعد ما اكون جبت اذا عندي ايلاينر، ما بدي صعب عليكم الايلاينر، رح جيب ايلاينر قلم، ما رح ارسم بالريشه، رح جيب القلم وبلش. انا هيدا الايلاينر عم بعمله هلا ما بدي يبين لانه انا بدي اعمل له blending. بحط الايلاينر القلم وبدمج، okay، لانه هيدا الايلاينر ما رح يبين، رح احط فوقه shadow. بدمج الايلاينر بذكركم هي الايلاينر ما بدي straight، انا ما عم برسم ايلاينر، كله بده يجي shadow فوقه، بس عم بعلم من تحت. حدا عم يسالني عن نوعية الميك اب. هلا مبدئيا انا جمعه الجاي رح بلش اعطيكم نوعية المكياج، بس خلونا هيدي الجمعة ما اعطي اسامي. تحياتي لإلك. برجع كمان هيدا الايلاينر ما بدي اياه يبين، بدي اعمل له blending بريشه كثير رفيعة، بعمل له blending لل eyeliner. مده حاسته هيدا الايلاينر ما رح يبين. هلا بدي اجيب shadow ناعم بفرشيه اكبر شوي، بكبر شوي الريشة وبطلع من برا لجوا، بفوت على قلب العين، بحدد على العظم اللي عندي. بدمجهم. بمرخ. بدمج على العظمة، بوصل السحبه للعظمه، ما بطلع في كثير لبرا لان ما بدي حدده. هيدا ال smoky منه oriental، هيدا smoky بيجي halo. بال ball كمان بني فاتح، ببلش by tapping تحت العين كرمال يوصل للسحبه. انا بدي اياه halo، ما بدي حدد ابدا عيني. by tapping مثل ما قلنا، بحط بني تحت العين. بالاسود بعلم طرف العين على العظمة، ببلش من برا لجوا. كمان نفس الشيء. عن جد thank you للي كل بينطروني كل اربعة، ميرسي لكم كثير، بنبسط لما بقرا هيك comment. كمان نفس الشيء بدمج، اهم شيء ادمج لما تطلع كل عين شيء. بعمل blending للاسود فوق البني وبفوت فيه شوي لجوا. ما تنسوا ال Facebook page تبعي عم تمرق قدامكم على الشاشة، ما تنسوا تعملوا عليها like. كمان blending وبرجع بجيب هلا البني اللي مايل على ذهبي، يعني هيك لون، okay، تحطه بالنص. اذا انا لابسه شيء على رمادي او فضي فيي استعين بالفضي بدل الذهبي. by tapping بحطه بالنص، وهون by tapping بالنص. حددت شوي ايلاينر، انا ما كثير بدي اياه يبين، عبالي يطلع هيك smoky. ليلى عم بسيح ال foundation بالصيف لما بتمشي. اكيد يا ليلى، لانه بالصيف الوجه بيعرق وبصير يطلع زيت، اذا منك حاطه primer قبل ما تحطي ال foundation اكيد رح كله يبق لبرا ويزيت وجهك، مشان هيك دايما حطي primer قبل ما تحطي ال foundation. هلا رح جرب لزق الحاجب، لزق الرمش، ماشي، بس بلقطة وبحطه رمش كامل، كثير هين انه انتم تحطوه بالبيت. بستعمل تلزيق waterproof، بصير كثير اهين لي اني لزق الرمش. بتركه لينشف، بشوف اذا في شيء ملزق هون. وقتها ينشف برجع بكفي الرسمة مزبوط. امشان انت العسولة حبيبتي. وحياتك انا بس خلص الحلقة دغري رح جاوبك live على سؤالك. عم تسالني على ال foundation. من بعد ما احط الرموش بحط جبها، اذا البشرة تبعها لونها خمريه غمقه، حطي البني الغامق، ما تحطي بني فاتح. سلمى حبيبتي.